ايش قد صار لكم عن الماي؟ صعبة 3 ايام هواي. افلح من صلى على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. قد صار لكم عن الماي؟ صعبة 3 ايام هواي. قد صار لكم عن الماي؟ صعبة 3 ايام هواي. قد صار لكم عن صعبة 3 ايام هواي. قد صار لكم عن الماء؟ صعبة 3 ايام هواي. 3 ايام، 3 ايام بليلهن النسواني شضال بيهن. 3 ايام، 3 ايام لياليهن نسواني شغال بيهن. اخاف ان ما يردني، اخاف ان ما يردني راعي الجود والي، راعي الجود والي. لحظة ولم حسين الجار عرفت زين بجايب. لحظة ولم حسين الجار عرفت زين بجايب. قصاريكم عن الماي؟ صعبة 3 ايام هواي. قصاريكم عن صعبة 3 ايام هواي. قصار صعبة 3 ايام 3 ايام، 3 ايام، 3 ايام ليالي نسواني شغالي. خاف ما يريد ليه، نخاف ما يريد ليه راعي الجود والي. لحظة يا ولمي زين الجار عرفت زينب جايب راي. لحظة يا ولمي زين الجار عرفت زينب جايب راي. قصار لكم عني؟ صعبة 3 ايام هواي. قصار لكم عن الماء؟ صعبة 3 ايام هواي. اجاه محمد الضيبة حسين وطيح الخيمة. عرفت طاح بالشيمة، عرفت طاح بالشيمة. وحدة توسط الخيمة عم وحدة. وين بقالت اعرفها، ما دل شي كان الواي. زينب قالت اعرفها، ما دل شايل كان الواي. قد صار لكم عني الماء عمي صعب الثتي، اشقد صار لكم عني صعب الثتي. يا اجاه محمد الضيمه حسين يطيح الخيمه، اعرف الطاح والشيمه وحده توسط الهيمه. زينب قالت اعرفها، ما دل شي كان الواي. شقد صار لكم عن الماي صعب يتليته يا مهواي. شقد صار لكم صعب أصحابه من نبكى عليهم ينشد ظهر بيهم، عددهم بساميهم صاحلهم يحاكيهم، صاحلهم يحاكيهم. شاشو عفتو ابن صفاي، انا الجنت الكم وفاي. شاشو عفتو ابن صفاي، انا الجنت الكم وفاي. شقد صار لكم عني الماي صعب يثيته يا مهواي. قد صار لكم عني الماي صعب يثيته أصحابه من بكى عليهم ينشد الظهر بيهم، عددهم بساميهم صاحلهم يحاكيهم، مصاحلهم يحاكيهم. شاشو عبدو لابن صفاي، انا الجنت الكم وفاي. شاشو عبدو لابن صفاي، انا جنت الكم وفاي. شقد صار لكم عن صعب يثيته، اشقد صار لكم عني الماي صعب يثيته اخوانه حسين ولد عمه وين صار قضاوي، رد منهم على خيامه اختت له قتت شيمه، اختت له قتت. يمه، قال اختي ويا بعد شلون، جاء اخذي عبد الله وياي، قال اختي ويا بعد شلون، جاي اخذ عبد الله وياي، قد صار لكم عني الماي، صعبة ثلاثة، ايش قصر لكم، ايش قصر، صعبة ثلاثة يا اخوانه حسيني وولد عمه، الى خادم البيت الشاعر محمد الحيدري. اخوان حسيني وولد عمه، وين صار القضاء ويمه، راد منهم على خيمه، يختاد لو يتشمه، قال اختي ويا بعد شلاي، جاي ياخذ عبد الله وياي، قال اختي ويا بعد شلاي، جاي ياخذ عبد الله وياي، قد صار لكم عني صعبة ثلاثة يا مهواي، قد صار.